but you get circulation under here. Trying all the different cheeses. طبعا هنا تعاني بصراحة إذا جيت بتسوي مقابلات مع الناس. وأنا شفت واحد باكستاني كان بالسعودية فترة بالقهوة الشاي، هذه قهوتهم الشاي. Our favorite drink. Here we are. كل ما يتعلق عن الثقافة والسياحة في منصة واحدة معي أنا باراك كوينزلاند، أنقلها إليكم بصورة هادفة وممتعة. كونوا معي دائما وأبدا. يا هلا وسهلا فيكم. اليوم ماخذكم في احتفال حلو. أستراليا دائما مشهورة في التشيز والجبن والفارم والبقر. خلونا اليوم نروح نشوف مولد فيستيفال ونتعرف على إيش موجود داخل. داخل الاحتفال اسمه مولد تشيز. يلا خلونا نشوف ايش موجود في المكان. هاي هاو ار يو؟ تكنيكلي انت تجرب الجبن هنا وبعدين تشتريه من هنا، تجلس 4 أسابيع عشان يصلحونه. ناخذ واحدة من هذولي. التشيز اللي هنا اورجانيك. عندهم عروض هنا، تاخذ 3 ب $30، يعني ابو 10 زي شغل ابو 10. وهنا احلى مكان بصراحة، يبيعون لك الاشياء اللي تاكلها مع التشيز، يعني مو بس تاكل تشيز الحالة، لان مربى بس بطعم مثلا تفاح، كلها ياكلونها مع كراكرز اللي هو بسكوت والجبن، طعم على كيفك في السمباتيك. مقابلة مع اللي بدأ بفكرة الاحتفال هذا ب 2017. هذا الشخص اللي على اليمين هو اللي اقترح فكرة انه يكون فيه فيستيفال في احتفال على التشيز. الحركة عندهم انهم ينشطون المزارع كل سنة في الكابيتال سيتي، في المدن الرئيسية، فعلى اساس كيف يسوقون لهم الحكومة تدعم المشاريع هذه، يحطون زي الاحتفالات زي كذا. اسعاره حلوة وفريش. ويلا خلنا نشوف غيره. جوعان، في حاطين لك مطاعم هنا. راح ناخذ هذه وناخذ هذه وناخذ هذه. I've just loved trying all the different cheeses. Is it first time for you here? Yes, yeah. Nice. First time here. So how do you hear about this place? I think we saw it advertised on Facebook, probably. Are you coming back next year, or do you think it's enough for one time? No, we'll definitely come back next year. Okay. Like air conditioning. Yeah. Indoors, yeah. so would make it a bit more Yeah, pleasant. it's a bit hot, right? Yeah. واجهوا تحديات في أزمة كورونا، لكن هذا التحدي ما كان بالشكل القوي اللي تتوقعونه. يقول إن يعني الموردين ياخذون منا وقل شغلهم، لكننا صرنا نبيع أونلاين. والله في فرصة حلوة، إني شفت واحد باكستاني كان بالسعودية فترة وجاء يزور المكان هذا ويشتغل فيه بنفس الوقت. Today almost over 600-700 people were here. Like still, I recommend all of my friends to come and visit and have a look and try one of the best cheese of Australian made. So we'll see you inshallah in Saudi next time. I like your mask. Yes, I got this online. It's very good for summer. كيف يضيفون الاستراليين الناس بالجبن؟ طبعا زي اول ما تقلط انت يقولك تقهوى الشاي القهوة، هنا الاستراليين يعطونك جبن وواين، بس يسوونه على طريقتهم الخاصة. يعني اول شيء يعطونك انواع من الجبن. خليني اسولف لكم عن الجبن اللي شريته اليوم. هذا مثلا بالفستق، هذا مدخن،
هذا جبن عادي، هذا كريمي، هذا جبن بالثوم. فيأخذون الكراكرز هذا البسكوت ويحطونه بالمربى زي كذا، بعدين يأخذون واحدة من الجبن، معليش أنا كذا، وبعدين يأكلونها. هذه طريقة التضييف عندهم. Did you get ready in the dark or something? Cause you look like a beautiful night. طبعا هنا تعاني بصراحة إذا جيت بتسوي مقابلات مع الناس كلهم كونسيرفتيف، بس ما شاء الله في بعض الناس أشكرهم يعني على المقابلات. بنحاول ندور واحد ثاني يسوي معه مقابلة. Hi, how are you? Yeah, good. Nice tasting all the different wines. Wines and cheese, so a bit of variety and seeing all the different types that are. Normally I'd only buy one or two, but I get a full range and see what's there and sort of find out what I like and what appeals and what doesn't. Nice. You've been to another farm cheese before, or this is first? You've been, huh? Do you think it's similar to this or not? Yeah, just that there's more variety. Variety here. And هنا أنا حاط التشيز حقي الجبن عشان آخذه. Hi, how are you? Can I have Peter please? هنا تحطه في الثلاجات مجاني على أساس ما يخرب. تبغى تتمشى وترجع تاخذه. يا سلام عليك. Thank you so much bro. Cheers. بس يا جماعة كذا خلصنا تقريبا الفرفرة. المكان حلو، إن شاء الله نحاول نغطي أكثر من احتفال. إلى لقاء آخر، كنت معكم براك كوينزلاند. لا تنسوا مشاركة المقطع، اللايك. إلى لقاء آخر.